السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في كوزينه رنيم. اليوم غادي نقدم لكم واحد الحلوة اللي بسيطة للعيد، يعني كتخرج كمية كبيرة وسهلة. غادي نحتاجو 250 غرام ديال الزبدة، واحد قليل ديال الملحة، جوج كيسان ديال الزيت، جوج كيسان ديال السكر، جوج بيضات، جوج فاني، وجوج خمارات وكاوكاو اللي تزين. ومن هنا بالنسبة لهاد البيضات غادي نحيدو منهم واحد داك البياض ديالها للتزيين. فبسم الله نبداو على بركة الله. انايا درت الزبدة وقليله الملحة، غنديرو السكر، غادي نديرو الفاني، جوج ديال الفاني. اللي بغات تستعمل نصف ديال هاد الكمية تستعمل، غدير غير 125 غرام ديال الزبدة، واحد كاس ديال الزيت، واحد كاس ديال السكر، ودير واحد البيضة. فهنا انا غادي ناخذ داك البياض ديال واحد البيضة. بالنسبة لهاد البيض للتزيين فقط. غادي نخلط هاد السكر مع الزبدة والفاني وجوج البيضات، غادي نخلطوهم جيدا. بالنسبة لهاد الكاوكاو دوزتو غير شوية في المقله يحيد ليا هذيك البرودة، حيتاش باقي غتدخل الفران غادي هي هذيك. حمرتها غير شوية في المقله وصافي. بالنسبة لهنايا الدقيق، عندي هنايا كيلو ديال الدقيق. انا غادي نعجن معكم. الا درت ليا داك كيلو هو هذاك، الا على حسب، حيتاش على حسب الحجم ديال البيض. صافي كنخدمو معنا هادشي كيولي بوماد. غادي نديرو الزيت، بالنسبة لهادو غادي نخليهم التزيين. انا استعملت هنا يدي، اللي بغات تستعمل فوي تستعملو. صافي دابا غادي نبدا نضيف الدقيق شوية بشوية تدريجيا. كنبقى نضيفو الدقيق بشوية بشوية حتى كيتجمع معنا الخليط. دابا غادي نستعمل هاد الخماره، هادي انا راه فيها 15 غرام، نتوما استعملوا جوج. هاد الحلوة سهلة وكتجي منها كمية كثيرة. صافي البنات انا غنستعمر، ملي غادي نسالي غنقول لكم شحال خدات ليا ديال الطحين. صافي هنا البنات بعد ما عجنتها كاملة كتجي رطبه. وبالنسبة للدقيق بقى لي هنايا تقريبا واحد كاس ديال العنبه ديال الدقيق. ودابا غادي ندوزو معكم نشكلوها. غادي ناخذ كويرات وغادي نديروهم في داك البياض ديال البيضة، وغنديروهم في داك الكاوكاو المهرمش. كتجي هكا وكنستفوهم في اللاطه ديال الفرن. فانا هنايا غادي ندير فيها واحد الحفرة هنايا، غادي نكملو. غادي ناخذ واحد الكره غنديروها في داك البياض ديال البيضة اللي خلينا مبيضه قبيلة، وغنديروها في الكاوكاو، وغادي ندير فيها واحد الحفرة هنايا في الوسط. صافي البنات انا غادي نستمر، خليكم معنا. صافي البنات هنا بعد ما شكلت الحلوة ديالي كاملة غادي ندخلها الفرن ونتلاقاو في الطبق ديال التقديم. شوفوا كي غيجيو معنا، خليكم معنا. صافي هي الحلوة ديالي البنات بعد ما خرجتها من الفران. غادي نستعملو هنايا هاد الكاكاو اللي كيكون جاهز، هاد كاكاويتي غادي نعمرو به هاد الحفار. نكمل الكمية اللي عندي. صافي البنات انا غادي نستمر نعمرهم كاملين، وغادي نستمروا في التزيين. تشوفوا المرحلة اللي باقي، غنزيد واحد المرحلة اخرى ديال التزيين. خليكم معنا انا غادي نكمل. صافي هنا البنات كلشي عمرت دوك الحفاري بكاوكاو داخل هنايا. دابا غندير لهم شي خطوط ديال الشوكولاتة من الفوق. غادي ندير خطوط الشوكولاتة من الفوق. صافي خليكم معنا البنات، غادي تشوفوهم الطبق ديال التقديم. ها هي الحلوة ديالنا البنات بعد ما زيناها. واحد المعلومة غادي نقولها لكم، بعد ما تدخلوا هاد الحلوة للفران، هاد الحفرة راه في الفران كتنفخ، يعني نفس العود باش غادي تكيوها هنايا غتعاودوا تكيو فيها هي داخل الفران باش تبقى لكم هذيك الحفرة باينة. وبالصحه والراحة، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، ومع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله.